احنا مقبلين على يعني زيارة النصف، وزيارة النصف قرنت بولادة الإمام المهدي سلام الله عليه، فإذا هما مناسبتان، مناسبة لسيد الشهداء ومناسبة للإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه. لا شك ولا ريب أن أصحاب أو شيعة أهل البيت في زمن الحضور كانوا يعني في أمرين. الأمر الأول هم تحت رعاية الأئمة الأطهار عليهم السلام، بحيث الأئمة كانوا يفقدونهم، كانوا يسألون عنهم، يدعو لهم. والأمر الثاني هم شيعة أهل البيت كانوا دائما يحرصون على أن يكونوا قريبين من الأئمة، إما مكانيا أو منهجيا وسلوكيا. هذا المقطع الحضور الآن كله ناخذه نخليه في مقطعنا الحالي. فعندنا كلام في خصوصية الإمام سلام الله عليه، وعندنا كلام ما يتعلق بينا. احنا في خصوصية الإمام ما نستطيع أن نبينها، لأن الأمر عائد إليه سلام الله عليه، لكن ما يتعلق بينا نستطيع أن نبينه. فما هو المطلوب؟ مرت عندنا رواية أظن في زمن الإمام الباقر، ولعل زرارة أبو بصير حتى، ونقلنا هاي الرواية في أكثر من مرة، موجودة في المصادر، هي أنه أراد يستأذن على الإمام فخرجت جارية، فهل سيدك موجود؟ فهو ضربها على صدرها، ومن كبار الصحابة، من كبار أصحاب الأئمة. فإذنت فصعد إلى الدرج الإمام في الغرفة الثانية، فقبل أن يصل الإمام نادى قال: يا فلان، إن كانت الجدران تحجب ما بيننا وبينكم فما الفرق ما بيننا وبينكم؟ استغفر الله. وضرب الجارية، والجارية مملوكة الإمام. هاي القضية الآن بنفسها موجودة. إنسان في بعض الحالات يحتاج التنبيهات الحسية. إحنا مجبولين لقربنا من المحسوسات كثيرا، مجبولين على التأثر بالقضايا الحسية. يعني الشخص الآن تعظى أنت قد ما يلتزم بالمرض، مجرد أن يشوف رؤية يتبدل سلوكه، مع أن الموعظة اللي قالها العالم أو قالها صديقه أو قرأها في كتاب شديدة، لكن عندما يرى المسألة في رؤية يتحسس بها أكثر قد يعدل سلوكه. احنا مع الإمام المهدي صلوات الله عليه، أنا أتكلم عن نفسي، اللي بعدنا عن الجوانب المعنوية قد نقصر كثيرا مع الإمام سلام الله عليه. احنا نحتاج أدب خاص مع الأئمة، وهذا الأدب ينشأ من معرفتنا بالإمام. زيارة سيد الشهداء أمثالي ما يعرف يسر الحسين، يجي ندخل الإمام عليه السلام يعطي نص: أدخل يا الله؟ يستأذن: أدخل يا رسول الله؟ حط مجموعة من الأشياء المهمة من الله ومن النبي ومن أمير المؤمنين، لأننا سندخل إلى حرم سيد الشهداء. وهذا الاستئذان بقيمة، ما يؤذن لكل أحد أن يتمكن من الزيارة المطلوبة. إنسان يطلب يقبل الشباك يطلب، لكن هذا الإذن حصل عليه من هذا؟ احنا علاقتنا بالإمام المهدي سلام الله عليه علاقة يومية باللحظات. إذا ما ينظر إلينا نظرة رعاية ونظرة اهتمام، قيمتنا حقيقة زائلة. العمر الإنسان يقضي عمره في مال لا في مال. ما دمنا في الدنيا
قدر المستطاع أن الإنسان يرتبط بالإمام المهدي، ارتباط أن يجعل الإمام المهدي دائما كأنه بجنبه، يراقبه، يطلع عليه، يتوجه إليه، هو الإنسان يتوجه إلى الإمام المهدي سلام الله عليه. الأدعية المتعلقة بالإمام المهدي، ما هو المطلوب منا أزاءه. إحنا قد مثلا بعض الناس تبحث عن علائم الظهور، كثيرا من الناس تهتم بعلائم الظهور. الجزء الأهم من علائم الظهور أمر ليس بأيدينا. علائم الظهور أمر شأن الله تبارك وتعالى، وبعض الأمور تطبيقاتها تتكرر قبل 100 سنة، قبل 500 سنة، بعض الظواهر تتكرر، هذا مو بأيدينا. لكن انتظارنا للإمام وتهيئة أنفسنا للإمام، نعم هذا بأيدينا. فرق بين الأول والثاني. هاي تزكية النفس خصوصا لطلبة العلم. طبعا أنا أقل طالب علم هنا في حضراتكم، يعني الوصية كلها إلي قبل أن تكون لكم. لابد أن أهيئ نفسي، أنظف نفسي بحيث الآن أكون مهيئ قدر المستطاع. طبعا بنفسي ما أقدر إذا ما تدركني رحمة الله تبارك وتعالى. أن أكون عبدا مطيعا، أن أكون وليا ناصرا، أن أكون محبا، أن أكون قائما، مثل أوصاف أصحاب الأئمة عليهم السلام. ما أستطيع بهم، لكن غايتها أن أسعى لذلك. والإمام لا شك ولا ريب يعني يرعانا ومطلع علينا، وبعض الروايات تقول في كل ليلة جمعة أنه يرى، وهاي من حقيقة من الخطورة، يعني الإنسان من يفكر بها ويتأذى، مع أن الله يرانا. لكن مرات هاي القضايا الحسية الإنسان يتأثر بها أكثر. قطعا الله يرانا أكثر من الإمام سلام الله عليه، ولا ننفك عن عدم اطلاع الله عنا. دائما في ليل ونهار الله لا تحجبه الظلمة، لا يحجبه الليل، والصغيرة والكبيرة الله تعالى مطلع عليها. مرات الإنسان يغفل، إذا غفل لابد يكون واعظ له من نفسه، يتذكر دائما، يستغفر. مثل الرداء، هذا الرداء يتسخ، نغسله، ننظفه، وإذا اتسخ من غسله، وهكذا. علاقتنا مع الله تعالى نحن دائم الاستغفار. حتى في بعض الروايات الإنسان يوميا لابد أن يستغفر الله 70 مرة أكثر. القصد إخواني يعني علاقتنا بالإمام المهدي لابد أن تعزز بشيء ينعكس على سلوكياتنا، وهذا من الأمور المقدورة. صحيح صعبة، لكن والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. صلى الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق بمحمد وآله، وأن لا يحرمنا من بركات وليه الأعظم صلوات الله وسلامه عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.